سنة وانتم طيبين. بمناسبة شهر الكريم شهر رمضان، بنستناه من السنة للسنة، ينعاد عليكم بالخير واليوم نقول بركات وكل عام وانتم بخير. أعاد الله عليكم وعلى أمة لا إله إلا الله كلها باليمن والخير والبركات. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة رمضان، ويا رب يبقى شهر جميل عليكم إن شاء الله. كل سنة طيبين لصدى البلد ورمضان كريم. عايزه اشكر موقع صدى البلد وقناه صدى البلد، واقول لكم كل سنه وانتم طيبين، وكل الامه العربيه الاسلاميه يا رب بخير ورمضان كريم عليكم. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم، وربنا يعيده علينا وعلى الامه العربيه بخير ان شاء الله. كل سنه وكل مشاهدين صدى البلد طيبين وبخير يا رب، ورمضان كريم علينا كلنا. كل سنه وانتم طيبين ويا رب رمضان كريم علينا كلنا، وربنا يتقبل مننا الصيام والدعاء والصلاة وعيد سعيد كمان إن شاء الله. كل سنة وانتم طيبين يا رب، وإن شاء الله دايما بالنجاح. كل سنة انتم إن شاء الله بألف خير، وإن شاء الله كل عام انتم فرحانين في حياتكم. كل سنة طيبين وشعب مصر والوطن العربي كله بخير، ورمضان كريم علينا يا رب، ويا رب يبقى شهر كويس وكريم وسنة كلها سعيدة علينا. وكل سنة طيبين وشبكة صدى البلد. ميرسي. كل سنة وانتم طيبين ويا رب دايما بخير، وكل سنة وانتم طيبين. حاسبه متوحش. ثانك يو يا حبيبي.